République tchèque, chapeau خاوتي, chapeau. Qualifié en quart de finale, ملي بداو du sérieux و ils méritent leur qualification. واش نقول لكم، نهضروا اليوم على الماتش تاع la Hollande contre la République tchèque والماتش تاع la Belgique contre البرتغال. كيما قلت لكم، la République tchèque elle méritait sa qualification، خاطرش علاش؟ كنا نستناو في la Hollande، Pays-Bas، واحد من المرشحين باه يدي la Coupe d'Europe, au moins une demi-finale، مكلاسي premier في ال groupe تاعو مع les stars اللي عنده وال palmarès تاع l'équipe، تما à chaque fois من يلعب les premiers rôles. République tchèque classée troisième في ال groupe تاعو، ماشي اللي قال معروفين، d'ailleurs دولة جديده، بكري c'était la Tchécoslovaquie. Mais voilà, le sérieux خاوتي، لعبوا، ما عندهمش les stars، ما عندهمش، mais لعبوا وربحوا. واش نقولوا؟ كي تشوفوا الماتش نجمو نقولوا بلي la Hollande قالت لهم هاكم هاكم الماتش وخلاص، parce que اللعب تبدل في la 55 minute من دي ليخت هذاك دار la faute تاع ال carton rouge. Bon, la Hollande ما كانتش اللي مسيطره، كانت متكافئة شويه، الماتش كان متكافئ، mais voilà, après voilà, il suffit غلطه هذيك عطاوه الماتش. D'ailleurs قبل من la carton rouge قريب ماركات face à face تاع l'attaquant تاع la Hollande، contre-attaque، خرج مع ال gardien الاخر طيحو ضربها بيدو. ودي ليخت هذا mais c'est pas ماشي الخطرة الاولى اللي يديرها، مع la Juve دارها واحد زوج خطرات. ولا انت تقول حاب يلعب gardien، لعبوه gardien. واش راح نقول لكم؟ Voilà, هو اللي يخسر بلادو ويدروك يقعد يحاسب كيما يقول، بصح rien n'empêche زعما ما تنحيش le mérite la République tchèque، parce que République tchèque جاو du sérieux، يلعبوا comme un bloc و voilà, qualifiés. Premier but 68e minute، ما زادوا لهم ال deuxième but parce que الاخرين خلاص طلقوا. Voilà, 2-0, quart de finale. Quart de finale خاوتي مع الدنمارك. الدنمارك، imaginez، الدنمارك classée deuxième في ال groupe تاعها، miraculé، شفتو كيفاش طلعت، ربحت ماتش واحد. République tchèque طلعت troisième في ال groupe تاعها. راهم deux équipes في ال quart de finale اللي ماشي مرشحين، enfin ماشي مرشحين entre، oui ماشي مرشحين، نجمو نقولوا واحدة فيهم sûr تروح ال demi-finale. ايوا هذا هو ال football، هذا هو ال football. ايوا voilà، دركا نهضروا على ال deuxième match، الماتش اللي كيما نقولوا تسمى l'affiche تاع la soirée، Belgique Portugal. Belgique Portugal اخاوتي، شكون اللي يربح، شكون اللي يخسر؟ Bon, كاع نقولوا، كنا نقولوا sûrement c'est la Belgique اللي تربح. Bon, ربحت 1-0. خاوتي والله ما كانوش يستاهلوا، عندي انا ما كانوش يستاهلوا par rapport اللعب، parce que البرتغال تاني ماشي اللي قال بانو، mais هما اللي داروا اللعبه. البرتغال هما اللي كانوا يطاكيو خاوتي، 24 tirs، 24 tirs خاوتي. La Belgique ما تيراوش كاع، façon de parler، ما تيراوش كاع. Mais voilà، البرتغال هو اللي كان يطاكي. La Belgique وقيلا داروا بالعاني باه يلعبوا défense، باه يلعبوا les contre-attaques، باه يتكلوا على لوكاكو. لوكاكو صح، لوكاكو صحيح، mais bon, après voilà، البرتغال فاتوا اليوم مع البرتغال، بالك ما يفوتوش مع équipe واحدة اخرى. وماركاو ازار، ماركا ماشي ايدن، خوه طوغان ازار. عندهم فاميليا تبارك الله، هما trois frères خاوتي. Mais bon, troisième مش عارف لا يلعب ولا ما يلعبش، mais يحوسوا في الانترنت تصيبوهم ملي كانوا صغار مع مواليهم مصورين في ثلاثة كاع ضاربين تريكو تاع زيدان 10، زوج نجحوا والثالث ما على باليش. المهم طورغان ازار ماركا في la 42e minute، ومن بعد حبسوا، ومن بعد ما لعبوا ما والو. ما عرفتش واش نقول لكم، une équipe في ال niveau تاع la Belgique ب les stars تاعها، لوكاكو، دو بروين، موني، les frères ازار، ال gardien كورتوا، وراني ناسي واحد اخرين، تلعب هذا اللعب، à quoi ça sert؟ وزعما مكلاسين premier في ال classement FIFA. باه تعرفوا بلي ال classement FIFA ما كاش منه. باه نقول لكم هما خير من البرازيل، خير من الارجنتين، خير من فرنسا، خير من الاسبان. باه تعرفوا بلي الجزائر راهي مكلاسي troisième ولا quatrième équipe africaine ب les matchs كاع اللي ربحناهم، ما كاش منه. المهم ما ندخلوش في هذا le sujet. على كل حال la Belgique ربحوا، كان تايغر البرتغال qualifié تاني. غاضني انا كريستيانو، voilà، كان ماذا بيا يزيد ماركي، بصح ما voilà باي باطي ال record كيما يقول لك يا اخي، راه في 109 مع الايراني، حتى الايراني خرج لهم خرجه، قال لهم لا لا، انا ما ماركيتش 109، ماركيت 111، les deux buts زياده. دار لهم كيما بولي بكري تاع اللي قال لك 1200، كان يحسب les buts تاع l'entraînement، كان هكذا. بصح رونالدو على بالكم كيما قالوا، ما ماشي انا نجري مور les records، les records هما اللي يجوني. يزيد يماركي ويكمل وهذيك، وبالك كاع يلعب la Coupe du monde الجايه، حتى هو قال ça sera mon تسمى ma dernière grande compétition. هذه هي خاوتي. Alors ال prochain tour خاوتي حنشوفو، هنا يبداو les matchs تاني quart de finale شوية صعاب. بلجيك ايطالي، هذا ماتش تاني شباب، في زوج في ال groupe تاعهم، imaginez كانوا مكلاسين premier premier. و République tchèque مع الدنمارك في زوج، باش تشوفوا شوية شوية عجيبة هاد la Coupe d'Europe. Deux premiers، deux مرشحين la coupe، تسمى يدو la coupe في quart de finale، ونجمو نقولوا République tchèque troisième والدنمارك deuxième، يتلاقاو باه يطلعوا demi-finale. تسمى bon، mais هذا هو ال football. اليوم في الليل، فاليوم واش كاين؟ كاين la Croatie اسبان، ثاني ماتش شباب سخون، و France Suisse. Bon، نشوفوا بالك اليوم في الليل ندير لكم فيديو. هذا ما كان خاوتي، تهلاو في رواحكم، واش نقول لكم حتى المرة الجايه، والسلام عليكم.